السلام عليكم، مرحبا بكم حبيباتي المتابعين في قناة أم بشرى الطبخ والمغامرات. اليوم متابعيني الكرام جيتكم بواحد الوصفة خاصة، وهي وصفة طبية صالحة اللي عنده الكحة هذيك القاوية اللي ما يداويها حتى طبيب. أنا عندي الدراري تاوعي مرضو، مرضت حتى أنا، وشربنا الدوية السيرو كل ما اللي ما يتصورلكش في العقل والو ما راحتش. الحاجة اللي راحت بها هي هذا الدواء البسيط والساهل ويعني في متناول الجميع. الدواء هو وش هو؟ عندنا حبة تاع لفت والسكر، هذا ما كان. تحبي تحطي السكر العادي، تحبي تحطي sucre glace، تحبي تحطي العسل اذا كان عندك العسل الحر يعني احسن، اذا ما كانش عندك العسل الحر معليش تحطي ال sucre glace ولا السكر normal. الطريقة كيفاش نشوفوا، رايحين نقصوا هذه الحبة تاع الكسمو تاع اللفت هكذا كما راكم تشوفوا. يعني هذه الوصفة مجربه، يعني كونكم هانيين جربوها وراح تدعوا لنا دعوه تاع خير. يعني تحاولي تنحي لها هذا الجزء هكذا، ودركا راح نحفروها نحيو هذا الدخلاني هكذا، ونجيب مغرف ولا حاجة باش نجم نحفرها هكذا. تحاولي تنحي كامل اللي لداخل هكذا. يعني صدقوني كاين الناس اللي يعرفوها وكاين اللي ما يعرفوهاش، قليل اللي ما يعرفهاش. حنايا وروها لنا ناس كبار وجربناها وحبينا نتوما ثاني تستفادوا منها، احسن من الدواء تاع ال pharmacie. يعني تشربي قرعه تاع ال sirop ما ديرلك والو، surtout هذا المرض اللي جا يعني في الاونة الاخيرة، الفيروس هذا يعني قوي بالبزاف وتحكم فيه كحه مش normal هكذا. يعني حاولي تنحي كامل اللي لداخل هكذا هكذا. يعني وصفه هذه صدقوني مجربه، كلكم هانيين، يعني من الكحه ما تجيش تدور بكم تكذبي اصلا هكذا كما راكي تشوفي. شوفي حفرتها كامل. دركا واش راح نديرو، نحيو هذا هكذا، نحكموها هاك ونحطو السكر ولا المكون اللي بغيتيه، يا اما سكر يا اما عسل هكذا. عمريها بالسكر، تعمريهاش بزاف خاطر راح تطلق الماء هكذا هكذا يزي هكا. دركا رايحة نغطيها ونخليها تبات ليلة كاملة. الغدوه الصباح راح نوريها لكم كيفاش تكون النتيجة تاعها وكيفاش الطريقة. بقاو معايا لاخر الفيديو باش تشوفوا الطريقة الصحيحة، وان شاء الله تفيدكم وتفيد الجميع وتفيد كامل المرضى من هذه الكحه، وتبقى لكم يعني en cas ولادكم ولا يمرضوا تلقي الدواء في الدار من غير ما تشري ال sirop. ال sirop ما راه يدير والو في الاونة الاخيرة. ابقاو معنا الى اخر الفيديو، اللي ما abonné ش في la chaîne دي abonner باش ديما يطلع له جديد، والى اخر الفيديو ان شاء الله. متابعيني الكرام كما راكم تشوفوا هذيك الحبة تاع اللفت اللي قطعناها وحطينا فيها السكر وخليناها ليلة كامل بايته. دركا نشوفوا النتيجة. ها واش راح تحصلي على هذا السائل العاقد كشغل sirop، يعني الماء تاع اللفت هذاك تطلق مع السكر، يعني وفيه بنه مليحة، ما ماهوش حاجة مرة ولا مش مليحة ولا. هذا تستعمليه في الليل، يعني بعد واحد ما يتعشى وكلشي يروح يرقد يشربه في كيما تشربي ال sirop، يعني ضربه بضربه. يعني كي نقولوا جربوها، وصفه اكيدة وبالشفاء لكل المرضى. والى وصفه اخرى ان شاء الله. واللي ما abonné ش في la chaîne abonner باش ديما يطلع لها جديد. والى اللقاء.